السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي نهى فودز. كنتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده وفي احسن حال. في الفيديو ديال اليوم غادي نحضروا غراتان ديال الدجاج مع الخضره. خليكم معايا باش تشوفوا المقادير. وبالنسبه للمقادير غادي نحتاجوا البصله، فلفل الوان، عندنا حمراء صفراء خضراء، عندنا صدر ديال الدجاج، غادي ناخذوا 3 ديال الحبات ديال القرنفل، ورقه سيدنا موسى، وثلاثه الحبات ديال الهيل. عندنا الفرماج حمر محكوك. وبالنسبة للتوابل عندنا الملح، حار بودغ، بودرة القزبر، زعفران، سكينجبير، الابزار، كمون والثومه. وغادي نحتاجو 2 معالق كبار ديال الزبده لصوص بيشاميل، 2 معالق كبار ديال الدقيق الابيض مع الملحه والابزار، 2 بيضات، الحامض، 2 كيسان كبار ديال الحليب، وعندنا البطاطس. وفي الاول غادي ناخذ البطاطس اللي غسلناها من قبل وقشرناها، غادي نقطعوها على هذا الشكل شرائح، ومن بعد غادي نقطعوها طريفات لي صغار باش من بعد غادي نقليوها. كنستمر بنفس الطريقه حتى كنقطع البطاطس كامله، ومن بعد ملي غادي نساليها بتقطاع غادي نديرها تقلى. وغادي ناخذ دابا البصله وغادي نقطعها طريفات لي صغار. غادي نستمر بنفس الطريقه هكا شرائح رقاق، ومن بعد غادي نقطعها طريفات صغار باش غادي نشحرها مع هذوك طريفات ديال الدجاج. وغادي ناخذ حتى الفلفل الالوان، غادي نبدا بالحمراء، غادي نقطعها حتى هي هكا شرائح باش من بعد غادي نقطعها لي طريفات شويه صغار، المهم ما يكونوش صغار بزاف بحال البصله، ولكن يكونوا غير شويه باش يبقى المذاق ديالهم باين. غادي ناخذ غير طريف هكا صغير، ما غاديش ناخذ فلفله كامله، نحيدوا ليها الزريعه ديالها ومن بعد نقطعها هكا طريفات. ونفس الطريقه غادي ندير بالنسبه للفلفله حمراء، هي غادي ناخذ غير طريف لي صغير، غادي نحيد ليها الزريعه ومن بعد نقطعها في قد الطريفات اللي درت ديال الفلفله الحمراء. وغادي ندير نفس الشيء بالنسبه للفلفله الخضراء، حتى هي غادي ناخذ غير طريف صغير وغادي نقطعها طريفات صغار. ومن بعد كناخذ مقله كندير فيها شويه ديال زيت الزيتون، وغادي نضيف ليها البصله، ومن بعد غادي نضيف هذوك التوابل كاملين، وحتى الحبه ديال الهيل والقرنفل وورقه سيدنا موسى، ولكن نغسلوهم قبل ما نضيفوهم حيت كيكون فيهم شويه ديال الغبره. ومن بعد غادي نخلط هادشي كامل. غير بما طاحت شويه البصله وغادي نضيفو ليها الدجاج. دابا غادي نضيف هاد الطريفات ديال الدجاج ديال الصدر ديال الدجاج، وغادي نعاود نحرك كلشي مزيان. الا بغيتو تضيفوا معلقه ديال المعدنوس، معلقه صغيره حتى هي كتجي زوينه، نضيفوها حتى هي. غادي نخليو الدجاج يطيب وغادي نصايبو صوص بيشاميل. غادي نحتاجو 2 معالق كبار ديال الزبده، غادي نخليوها تذوب على عافيه اللي تكون مهيله حتى تذوب لينا كامله مزيان. عاد دابا غادي نضيفو 2 معالق كبار ديال الدقيق الابيض اللي خلطنا معاه شويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار، وغادي نخلطو مزيان. ما خصناش كاع نتوقفوا باش ما كيديرش لينا هذاك الدقيق الابيض كويرات، نبقاو نحركو مزيان مزيان حتى كيولي لينا على هذا الشكل. ومن بعد كنضيفو 2 كيسان ديال العنبه ديال الحليب، وفي نفس الوقت وحنا كنحركو خليوها غير على عافيه اللي تكون مهيله، وما توقفوش على التحريك باش ما كتلصقش لتحت وما كتخسرش. كنستمروا بنفس الطريقه حتى كدير لنا فقاعات في الاخر. كيف ما كتلاحظوا ملي كتبدا دير هاد الفقاعات هكا فراه كتعني راها صافي وجدات ونقدروا نستعملوها. ومني كنطفيو على صوص بيشاميل كنخليوها تبرد شويه، عاد كنضيفوا ليها هذوك 2 بيضات، ما نضيفوهاش والصوص كتكون باقا سخونه حيت غادي يطيب لينا فيها البيض. خليوها حتى تبرد شويه ونديرو حنا كنديرو البيض دغيا نحركوه باش ما كيطيبش فيها وما ما يخسرش لينا. كنبقاو هكا نحركو حتى كتخلط لينا مزيان، حتى كيتخلط لينا هذاك البيض مع صوص بيشاميل. ودابا مني حضرت كلشي غادي ناخذ الاناء اللي غادي ندخل الفران، غادي ندير فيه صوص بيشاميل اللي خلطت مع البيض لتحت،
غادي ندير هكا الجوانب كاملين، نعمروها كامله مزيان، ومن بعد داكشي اللي غادي يشيط لنا ديال صوص بيشاميل غادي نخلطو مع الدجاج اللي طيبتو مع البصله، يا اما تخلطو هكا ولا تسخليو كل حاجه مفرقه. انا فضلت نخلط حيت الدجاج فيه هادوك التوابل اللي عاطين واحد البنه زوينه، من الاحسن نخلطوها مع صوص بيشاميل والبيض باش هكا التوابل يطلقوا لينا في الكراطان كلها. ودابا غادي ناخد هذيك البطاطس اللي قليت غادي نديرها حتى هي في الاناء، نعمرو كلشي، نعمرو الاناء مزيان، ومن بعد غادي ناخد الفلفل الالوان اللي قطعنا حتى هما طريفات صغار، وغادي نفرقهم هكا على الاناء كامل. بالنسبه للفلفله ما طيبتهاش، انا فضلت تبقى هكا حيت اصلا غادي طيب في الفران وما كنبغيهاش تكون طايحه بزاف، من الاحسن تكون باقا شاده في راسها، كتعطي واحد المذاق وواحد الكو زوين في ملي كطيب مع الكغاطان هكا ملي كتكون خضره. ومن بعد غادي ناخدو الدجاج اللي طيبنا اللي خلطنا حتى هو مع صوص بيشاميل، وغادي نبقاو بحال هكا نفرقو على الجوانب كاملين باش كيجينا مفرق مزيان. وبنفس الطريقه غادي نديرو الطبقه الثانيه، غادي نديرو البطاطس اللي قلينا، غادي نفرقوها هكا مزيان في الجوانب، من بعد غادي نضيفو الفلفل الالوان وغادي نضيفو الدجاج، وفي الاخير غادي نضيفو الفرماج اللي حكينا، غادي نوزعوه هكا من فوق الوجه ديال الكراطان. ومني نكونو كنستفو في الكراطان نشعلو الفران من قبل باش يسخن، غير نساليو ندخلوها الفران نشعلو غير لتحت بين ما طابت لينا مزيان من التحت وتشربات، من بعد عاد نشعلو الفوق حيت الفوق كيبقى غير هذاك الفرماج اللي خاصو يتحمر. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكراطان ديال اليوم. كنتمنى الوصفه تكون عجباتكم وتجربوها، ودعموني بلايك كومونتير وبارطاج، وكنقول لكم الى وصفه قادمه.